مبروك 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 بكرة، والله فرحت لك. بس شو اريد من عندك؟ شوي اخف على الناس بعد بالمولد، راح تتزوج انت. والله ما اقدر. تسوي انت ما تسوي. حبيبي مبروك مبروك فكرة، مبروك قلبي مبروك. ما قصرتوا. لك هاي باع منو جا، باع منو جا، باع منو جا، باع منو جا. حلاوي هذا منو عازم؟ هذا راح يخزيك هسه. حلاوي انا ما عازمة هذا. يعني عرس ابو المولده، يعني فكرة ابو السحب، يعني التخفيص، يعني الوليه، يعني الحقاره ويا الناس. اليوم الا شيل راسه، جبت له فرقه ب 100,000 والله. حبيبي درهم ما قبلوا ينزلون. واجبك واصل، بس روح خلينا نروح زفافه. اليوم الا شيل راسه واهوس له. اليوم المنطقة كلها تشهد شلون اهوس له. هوس له. هلا هذا الزين هذا الزين هذا وتشهد اطباعه. رحم الله والديك. كفو كفو. من تطفى يشغل ورا نص ساعة، ومني حقر ويا الناس طرقاعه، ومني حقر ويا الناس طرقاعه، يبدل جوزه بجوزه، هي يبدل جوزه بجوزه، وتخرب كل اجهزة البيت، يبدل جوزه بجوزه، وكل اجهزة البيت يبدل جوزه. عرسك هذا عرسك. كافي يا اخوي كافي. عرسك هذا عرسك، عندنا فرحه وعيد. زين. ولو مو ابن وادم ساعة التسديد. علاوي بس هاي وخليه يروح. راس الشهر يوصل يشتغل تهديد، راس الشهر يوصل يشتغل تهديد. شنو جماعة؟ ويطفيها لو ساعة تأخر، يطفيها لو تأخر، يطفيها لو تأخر. ابو الديوان، ابو الديوان يفرح حيل بزماطه، ومثلك كذب ما صار مقطاطه. اكيد والله، والله صح، والله صح. تقطب الفقير وهو بقماطه. الله. ها وزين تقطع البارد، زين تقطع البارد وما تتوازى وحارب حار، زين تقطع ما تتوازى. زين. يلا امشي لبيت العروس اليوم هناك. لا حبيبي اليوم اقلبها قلب. لا رحم الله والديك ما قصرت، اذا تروح وياي لبيت العروسة لا انا اسحب نفسي. يلا امشوا قدام البيت العروس. يلا امشوا يلا امشوا. انا بطلت مالنا.